السلام عليكم، رانا في بروكلين، Manhattan Bridge. Brooklyn Bridge هو normalement. المهم Brooklyn Bridge يطول، راكم تشوفوا كاين من تحت، كاين من فوق هنايا pedestrian، هادي يمشوا فيها وهادي تاع فيلوات. راح direct قال برودواي وبعد لي street. هادي هي. كان c'était un rêve باش نمشي هنا في ال bridge، انا مشينا هي خويا. هادي Is this Manhattan Bridge or Brooklyn Bridge? That one. Is this Manhattan Bridge or Brooklyn Bridge? Oh, thank you very much. Brooklyn Bridge. مالك غلط واسمه tour guide. يا tour guide قال لك. المهم انا على بالي بلي Brooklyn Bridge على بالي. Toujours حنا la belle vie رانا معاها، اللي ما يحوش هكذا ويجوز يامات كيفاش وقتاش تحوس؟ ها ولا ديروا غير دراهم تزاد دراهم تزاد دراهم ومن بعد ما شفتش. T'as pas vu le monde. You didn't see the world, man. Sit. You didn't see the world. You need to come here, enjoy your life. That's it. Where have you been? Algiers. Oh, غزة. لازم تجي هنا تشوف la belle vie. هو هذه هي. المهم خفيفة ظريفة. هذه هي Brooklyn Bridge. راك تشوفوا الفيلوات left وحنايا right. ناس هذا هو ال bridge، خفيف ظريف. الفيلوات rental مليح. دوك نشوف كش ما ندير rental ونبدا ندور. Okay. هذا هو ال bridge. شوفوا cross من تحت، river Hudson من تحت ازول اسمه river Hudson على واحد هولندي je pense 1500 et quelques قبل ما يجوا الانجليز 1646. هذه هي. يبدو ال subway من هنا. عييت اليوم غير ودا صحيحة يا. هذا هو ال bridge، هم يعاودوا يخدموا فيه وتشوفوا الناس ما تستهزاش. Bridge. Bridge معليش. Okay. Brooklyn Bridge reconstruction 1954. نهار درنا الثورة هما بناو bridge déjà هربوا. فرانك جونسون ستينمان. 1945 هذه معلومة، استغفر الله، 1954 معلومة مليحة هايدا نعرفو. صاحب بلداوة هذه reconstruction تسمى عاودو خدموه 54. صاحب بناوه كي كنا حنا في الاحتلال الفرنسي 1869. جون روبلينغ l'ingénieur، واشنطن اي روبلينغ as well، هما brothers. Okay 1889 ولا 69 مانيش نشوف مليح، و 69 هذه هي. Okay الخاوة، انا toujours هنايا في ال bridge نقطعو نخلق هذا واش حبيت نجي نشوف. الحمد لله وفقنا الله جينا شفنا، لولا توفيق الله لما شفنا. وهذه هي، انا في نيويورك، الغدوة يقول لك نيويورك، يا خويا شفنا نيويورك، ما دخلنا نيويورك، ما دخلنا حتى بلاصة، دخلنا حاجة وحدة هي الجنة إن شاء الله. نسأل الله يجعلنا منها الفردوس الأعلى وخلاص. هذه هي just an experience. تشوف منه راهم تراس مليح retour منه هكذا. Déjà عندهم 3 lanes. نيويورك بلا الطاكسيات يا جدك. هيا اتهلاو، تشاو تشاو على بعدين.